هاد الايامات العالم كاع راه يعاني بالكورونا. Le traitement تاع الكورونا est à base de vitamines. ديروا في بالكم بلي هذا هو الدواء نتاع الكورونا، vitamine D، vitamine C et zinc. ال vitamine D يخصكم تعيروها، راني هضرت لكم على ال vitamine D. اشربوا des ampoules تاع 200,000 unités معليش، المهم طلعوا la vitamine D تاعكم. هذه عندها اهمية جد جد جد، يعني ما كانش حاجة مهمة للجسم كيما la vitamine D. راه عاود اكد عليها le professeur Sabatier il y a quelques jours باللي ال traitement تاع الكورونا c'est اولا ال vitamine D ثم les autres vitamines. Vitamine C، شربوا مغرف تاع قهوة الصباح ومغرف تاع قهوة العشية، زيدوا معاها نص مغرف تاع بيكربونات الصباح ونص مغرف تاع بيكربونات العشية في نص كاس تاع الماء. علاش ال bicarbonate؟ Déjà فهمتكم، باش الامتصاص تاعها يكون مليح تاع ال vitamine C والفعاليه تاعها تكون كبيرة وما تضركمش في المعدة. والزنك تشربوا 2 milligrammes kilo jour، يعني 2 ملغ في الكيلو في النهار. واحد يوزن مثال 60 كيلو يشرب 150 ملغ تاع الزنك. Les comprimés تاع الزنك يتباعوا à 20 milligrammes، donc 120 ملغ على 20 غادي تجيه 6 حبات، زوج حبات الصباح، زوج حبات على 12 وزوج حبات في الليل. المعلومات دروك على الفيروس هذا، ديروا في بالكم باللي هذا فيروس مصنع، راه العالم كاع على باله به، وماذا بيا تاني حنا les Algériens كاع نكونوا au courant. Donc اللي ما على بالاش يحل ودنيه ويسمع. C'est un virus مصنوع في laboratoire، ماهوش فيروس حقيقي، مصنوع بال protéine spike. Donc les médecins، vous faites votre propre recherche. ومصنوع بال oxyde de graphène، والكل شيء enveloppe نتاع HIV. شكون اللي دعم الصنع تاع هذا الفيروس؟ هو بيل جيت، العالم كاع راه على باله بها. علاش؟ Pour breveter un vaccin باش يبيعه لكاع الناس ويدير دراهم كبار. Seulement ال vaccin هذا اللي صنعه، اللي هو vaccin à ARN messager، دار des effets secondaires tellement كبار بزاف حتى العالم كاع دار عليه. وعليها الاطباء و les chercheurs في العالم كاع راهم يحضروا على هادو les vaccins à ARN messager. Bien sûr كلشي هذا تحت la couverture تاع l'OMS، l'Organisation mondiale de la santé، اللي حنايا نتبعوها كاع الاطباء، على خاطرش التدعيم نتاع l'OMS 19% جاي من عند بيل جيت Fondation، والشيء الاخر جاي من Big Pharma. وعلى هذا الشيء الماريكان، les États-Unis، جبدت روحها من l'OMS. Bientôt l'Italie والالمان غادي يتبعوا، وكاع العالم ان شاء الله يجبد روحها من l'OMS.